مجدة. صباح الخير زهرة. بونجور. امل سلام. توحشناكم. زهرة يسلمك حمزة توحشتكم. احمد صباح النور. وليدي تاع بي بي سي ما داكوغ سمرة دوك نوريك. صباح النور آية. ام آية صباح النور. كاين غارسون 4 وي امل كاين. وينين تاع شيات لي روب. راه كاين بزاف لي موديل تاع لي روب دوك نوريكم تنفيش اللي في المازون. بعثت لكم استفسار منينه عيطونا في التليفون باسكو لي ميساج في الماسنجر ما نقدوش لا غالب يكونوا لاهيين. لا غالب. محمد سلام. بون نبدا نوريكم لي زونسومبل. عندنا هاد لونسومبل شباب بزاف اوريجينال لاكوست فوالا فوالا كيما تاع الكبار كيما اللي يبيعوهم في كاستور وكاع. هادو لونسومبل داير 210,000 لي طاي فيه من 3 ans حتى ل 14 ans. من 3 ans حتى ل 14 ans. هذا بيه بلا كاسكيت تاعه. شوفوا موديل مبرودي وكاع اوريجينال هذا فوالا. جاي بونطالون يسحقوه ميم يقرو بيه ابخي تو. شوفوا كي شباب داير 210,000 فيه هكا في الجون. هذا اونسومبل 3 بياس وفيه في البلون فوالا فوالا داير 210,000. عندنا لي زونسومبل هكا من 2 ans حتى ل 5 ans دايرو 180 فيه في البلو نوي. عندنا هذا موديل ثاني جديد دخل. لو بري تاعه داير 170,000 من 1 an ل 4 ans. ثاني 3 بياس. الشورت تاعه جاي جين تاعه شباب بيه بالحزامه تاعه. فيه في البلان فيه في الروج. هادو حشيه تحلو وي فندردي حالين على 3:30. من الاسبوع القادم نولو نحلو من 10 ل7 ان شاء الله. وهكا فيه البلو نوي وفندردي نحلو على 3:30 3:30 ل6 غدوه ان شاء الله. تاكليني كاسان خفاف. دوك نشوف لي موكاسان لي بونتور اللي باقيين. هذا فيه البلو نوي فيه الروج وفيه البلان داير 170. هذا فيه من عام 1 an 2 ans 3 ans 4 ans. عندنا هذا فيه تاني من 2 ans 5 ans داير لو بري تاعه 240 فوالا 3 بياس ثاني بالبونطالون. هذا تيما صباح النور. سي وين جاي المحل في ليزا شالم ماغازان اوكاي في ليزا شالم بين الرومبا تاع المرشد ورومبا تاع ليزا شالم. عندنا هاد لونسومبل بيه بالساكادو تاعه فوالا. فيه هكا البلون هذا شباب بزاف داير 170. هذا فيه الروج 3 بياس داير 170. لي طاي هذا فيه من 5 ans ل 8 ans فوالا. بيه بالساكادو تاعه تاني فيه 3 كولور تاني. فيه البلو نوي فوالا بلوتو الغري بالبلو نوي. هذا داير 170.
هنا تاع سيمو. دوك نوريكم اللي فيهم لي طاي صغار. دوك نوريهم لكم. عندنا هاد الموديل داير 295 295 فيه ثاني كجيلي. هذا بونطالون. شوفوا بونطالون لا مود التالية. هذا شباب جاي مقضوب هكا من تحت بيه بالحزامه تاعه هكاك. فيه في الباج رايح للمارون وفيه الفار. هذا لي طاي فيه من 5 ل 8 دار 295. دوك نزيد نوريكم ثاني لي موديل تاع العيد. هذا عندنا فيه حتى هذا شحال لاج فيه حتى 14 14. هذا بصح لاج صغير شحال من 10 ل 14. هذا من 10 ل 14 داير 100,000. ها فوالا اونصومبل تاع الصيف وكاع بيه. ما جاي شورت جاي بونطاكور. فيه هكا غرانا فيه البلو فيه الفيغ. هذا داير 100,000 في لي زاشالام. بدأ ام خديجه بين الرومبا تاع المرشد والرومبا تاع لي زاشالام. رانا على الطريق وين كاين شوروم تاع الواطه. شوفي كاين البلون. هاولا البلون فيه الغرانا الفيغ فيه الجون وفيه الغوج. هذا من 10 ل 14 دار 100,000. تيشي تاعه روعه شباب بزاف. تيشي تاع كوطون شباب بنات صعبنا. دوك نوري لكم تاع لي في ثاني راه كاين جديد. راه كاين لي في بور لي غارسون ثاني. عندنا هاد لي زاديداس داروا 100,000. لي بوانتور شباقي 21 من 21 حتى ل 27 من ال 22 حتى من ال 21 حتى ل 27 داروا 100,000. كاين هكا. عندنا هادو 75 من 30 ل 35 75 هادو 100,000. وعندنا هادو 70,000 ثاني. سي بون. عندنا هاد لي زونسومبل داروا 90 90. عندنا هادو 95 95 هكا. هادو داروا 90. هادو هكا 95. هادو بصح عندنا هاد لونسومبل داير 260. شوفوا كي شباب شوميز دومي مانش البونطالون تاعه. ها ولا بيه بالحزامه تاعه. بونطالون شباب تاعه بزاف. شوف لا شوميز لا كولور تاعها ثاني تهبل تاع صيف. هذا دار 260. هادي فور. هذا تاع ولاد شحال نرجس. هذا دار 260. تيسي تاعه ما شاء الله شباب. هذا وكاين شوفوا الجين تاعه جاي اوريجينال جين. هذا دار فيه لي طاي شحال من 50 ل 10 لا 5 من 50 ل 8 لباس. هذا لي طاي تاعه لباسين. هذا دار 260 فيه هكا وفيه هكا. وعندنا هذا الموديل هذا اوريجينال اللي وريته لكم. فوالا مبرودي وكاع في لوريجين دار 210,000 فيه هكا وفيه هكا. فوالا هذا لي طاي فيه من 3 حتى ل 14 3 حتى ل 14. عندنا هكا. هادو شحال فيهم لي بوانتور من 25 من 25 ل 34. فيه هكا في النوار داروا 130,000. فيها هكا الكري كيما هادو يجي مع هادو هكا مع هاد لي موديل. هذا تاني هذا واخا تشوفي واخا تشوفي ساكادو هكا تجي مع هذا مع الغوج النوار. كاين نتوما تخرجوا منا معايدين لهم. هذا فيه من 25 حتى ل 35. هذه دارت 130,000. زيد عندنا لونسومبل
لاكوست هذا فيه من ان حتى ل 7 شوفي ليه تل 10 فيه هكا داير 100,000 هذا بونطالون فينك شباب هكا فيه هذه الكغونه فيه البلو هاي تشوفي فيه الكغي وين الماغازان في لي زاشالام ماغازان في لي زاشالام بين الروبا تاع المرشد وروبا تاع لي زاشالام رانا على الطريق وين يفوت ال 11 و 51 زيدي شوفي البلو وين كاين فوالا هذا داير 100,000 هذا شباب ما يعيدوا به ويدخلوا يقروا به شباب هذا لي بونطالون مام هذا ثاني هكا يسحقوه يقروا به هذا اوريجينال واه هذا داير 100,000 عندنا لي بول هكا داروا 80,000 فيهم حتى ل 10 ans فوالا لي بونطالون كاين بونطالون كاين 100,000 110 كاين تاع 120,000 كاين تاع 120,000 واه كاين 100,000 110 120,000 مع النواغ فوالا هادو لي بول داروا 80,000 عندنا هكا لي زاديداس داروا 60 لي موكاسان 100,000 باقي 30 23 25 29 28 لي بوانتور مخلطين لهم باقيين هادو داروا 100,000 لي موكاسان في الباج هكا 29 هكا جبدي تشوفي لونسوم تاع دونالد كاين جديد قشبزات وي كاين بوغ لي في كاين تاني دوك نوريلكم راه كاين تاني لي في لاج كبير تاني راه كاين وين المحل رانا في لي زاشالام بين الرومبو تاع المرشد والرومبو تاع لي زاشالام طريق ال 11 و 51 رانا حدا بريسك حدا الشوروم تاع الواطه عندنا هاد لونسوم تاع دونالد فيه من عام حتى ماجده من عام حتى 5 حتى ل 56 يلبس 5 دار 130,000 هذا فيه هكا به بالساكادو تاعه شوفي السروال تاعك الشباب راه كاين لي زونسوم تاع العيد صغار ثاني دوك نوريهم لكم هكا واه قلت لهم لاش كبير راه كاين تاع شيرات دوك نوريكم هكا اليوم نبلعوا على 6 ومن لا سيمين بروشين ان شاء الله نولوا نبلعوا على 7 من 10 ل 7 من السبت ان شاء الله هكا في الغوج ساك فندغدي اسكو حالين وي فندغدي نحلوا على 3.5 الجون شحال لو لو بري بري 130,000 من ان an حتى ل 5 ans كاين لي بول تاع 40,000 فيهم بزاف لي موديل فيهم حتى جوسكا 8 ans كاين هاد لونسوم داير 110,000 عندك طيحتها فيه هكا بالشورت تاعه فوالا فيه البلو فيه الروج فوالا هذا داير 110,000 عندنا لي زونسومبل هكا فيهم حتى ل 16 فيهم حتى 16 فيهم حتى ل 16 فيهم لي موتيف يتبدلوا داروا 140 فوالا واو عندنا لونسومبل هذا شباب بزاف هذا فيه لاج صغير لاج تاعه من 9 موا حتى ل 24 موا ها هو لا بيه بالشعر مقلشينه الجيلي شوفوا الجيليه تاعها كي مخدومه كي شابه نشوف كي شابه شوف البنطالون تاعها كي شباب يغير هذا لو بري تاع شحال 295 فيه لي طاي من 9 موا حتى ل 24 موا فوالا جاي اوريجينال فوالا هاكي تشوفي ردي عندنا لي زونسومبل هادو داروا 100,000 3 بياس واه بالساكادو عندنا هادو داروا شحال لو بري هادو تاعهم 70 هادو فيهم لي طاي من 6 موا حتى ل 18 حتى ل 18 موا هكا داروا 70,000 فوالا مازال كاينه وي راهي كاينه ان شاء الله وي بلاصه اكزاكت امين رانا في لي زاشالام بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام
انا على الطريق وين يفوت ال 11 و 51 دوك غير نكمل نخرج برا نوريلكم. عندنا هادو هكا يديروا 140 هكا هكا كاين هاك بوغ لي كادو ولا النوفوني تخوصو الصحة هادو داروا 140. عندنا لي شورت مايورال اسبانيول داروا 70. لي طايشه باقي فيهم هادو 2 3 4 باقي 2 ans 3 ans و 4 ans. كاين هاد لونسومبل هكا تاني كدير 70 وريت في روج تاعه هكا. هذا فيه تاني كيلبس من 6 موا 6 موا 12 موا حتى ل 18. عندنا لي بودي هادو هكا فيهم حتى جوسكا 3 ans 2 ans 3 ans داروا 20000. فيهم بزاف لي موديل لي موتيف نوريكم غير ابوبري كوطون 100% كوطون. فيهم بزاف هكا نوريكم غير هكا باش ما نطولش عليكم في لي بودي. شوفوا شباب هنايا هذا فيهم من 0 موا حتى ل 3 ans. فوالا عندنا هاد لونسومبل بوغ فيات دار 190. لي طاي هذا شباقي حتى 7 فيه حتى 7. هذا فيه من لاج من 5 من 5 حتى ل 7 فيه هكا. شوفوا لي كولور تاعك شابين هكا. كاين هكا هذيك تاع وا كاين هذا هكا. عندنا هذا داير شحال 190 190. وين تعيش رانا في لي زاشالام بين روبا تاع المرشد وروبا تاع لي زاشالام. هذه داير 240 هكا. ودوك نوريكم لي بالغين اليوم. فيها البلون فيها من 2 ans تلبس 1 an 2 ans تاعها حتى ل 5 ans. فيها هكا وهكا وهكا. كاين هكا دي بالغين على حسب هاد لا كولور يجوا معاهم. دوك نوريهم لكم. شدي تشوفي عندنا لا روب هادي فيها 2 ans 2 3. هاي لا هادي درت 195. شوفوا شابه هكا. كاين هادي درت 270 تاني كلاج صغير. عندنا تاني هادي تلبس من 1 an حتى ل 3 ans. فيها النوار. روحي وريلي تشوفي صاي نوار وريتها. زيديني الغوج. كاين توصيل لا ما عندناش لا ليفريزون لا حبيبه من عام ل 3 ans. صاي جبدي لي لا روب هادي ارواحي. عندنا لي زونسومبل هادو داروا 320000 فيهم من 6 ans 9 ans. هادو 3 فوالا طوندونس هادو شابين. فيهم الموطارد هكا فوالا شباب. هذا 320000 قاري حطيهم لي هنايا. كاين الغوج فوالا دوري تشوفي البنطالون فوالا. هذا يجي شباب في اللبسه تاعه شباب. عندنا هذا الموديل ثاني كدير 330 فيه لي طاي من 6 ans حتى ل 9 ans. فيه حتى ل 9 ans. ها هو البنطالون تاعه به بالحزامه. هاي لا هذيك تاعه شباب. شوف لي مونش تاعه كي شابين. صاي هذاك صاي فيه هكا الغوز هذاك راه كاين هذا الموديل. كاين الموديل هذا الزاوج هذا داير 320. هذا 330. هذا 330 هذا 320000. فوالا شوفوا شباب
يجي مرة من هكا كيليكات طويل كيما راه ها ولا الحزامة تاعه. هذا في اللبسة تاعهم جوج شابين. ثاني فيها هكا لا انا شنو اش يدير كاين في الغوج ثاني كفيه في الغوج هكا. كاين هذا الموديل ثاني كزاوج. شوفوا هنا كشباب لي مونش تاعها شابين. اخرى تشوفي ها البونطالون توجور ثاني بالحزامه فيه الموطارد. ها ولا الموطارد تاعه. وين المحل؟ في ليزاشالم بين الرومبا تاع المرشد ورومبا تاع ليزاشالم. فوالا دوك نوريكم لي بالغين ثاني. هذا ثاني فيه الكروفيت وفيه الغاز. وريت تشوفي الغاز. فوالا فوالا الغاز تاعه. دابا نوريكم لي غوب اللي دخلوا لاج كبير تاعهم. فيهم من 9 حتى ل 12 فيهم بالحزامه تاعهم. فوالا شوفوا لي غوب كي شباب التيشي تاعهم روعه. فيهم لي طاي من 9 حتى ل 12. كاين في البلو نوي هذه فيها من 9 حتى ل 12. شوفوا لي بوطون تاعها هكا جايه ايفازي. كتانها خفيف وشباب رطب كتان تاعها. شوفوا الفيغ لا كولور شابه كولور ديتي. هذه تجي مع لي بالغين بالغينه مارون ولا بيج روعه شابه بزاف. زيدي وري لي الموديل زوج. هذه دارت 220000 لي طاي تاعها فيها من 9 حتى ل 12. عندنا هذه شوفوا كشابه لي كولور تاعها دي كولور ديتي افلور شابه صيف تغير. هذه فيها هكا الغوج وفيها الفيغ. هذه ثاني تجي مع لا صندال بلون ولا مارون. تجي هكا في اللبسه تجي شابه تهبل بالحزامه. هذه ثاني شحال دارت 210000. قريت فين نكمل لا غوب هذه ها راهي هي الفوقه اللي غادي نوريها لكم. ها يلا لاج تاعها شحال فيها من 2 من 2 حتى لوين 2 ا 5. فوالا شوفي شابه بها بالشابو تاعها. وريها لي تشوفي ها ولا الشابو ودوريها تشوفي. واو شابه روعه هكا. شحال لو بري تاعها 260 لا 270 270. كاين في هاد لا كولور شوفي كي شابه. ها ولا الشابو تاعها هادي دوريه لي تشوفي دوري لي. كاين في البلو بعديها هاك هاد لا كولور دوريها تشوفي الشابو تاعها. هايلا هادي دارت 270. كاين هاد الموديل دار 190. شحال لاش فيه لبس من 4 5 6 لبس 4 حتى ل 6. هذا دار 190 بيه بالستاك تاعه. جبدي لي الغوص فوالا وفيها الغوز. هايلا ثاني 190 هادو. هذا لو بري دار 120000 لي طاي شحال فيه جو بونس من 58 ans لا. شوفوا كشباب هذا تاع ميني فيه غير الان جاي ان جينز جاي بونطالون. هذا ماشي كولون هذا بونطالون. فوالا هذا دار 120000. هذا دوك نحط لكم في لا فوتو لاج تاعه كونفيرمون لاج تاعه ونوريه لكم.
البنطلون كاين هكا، كاين هكا، كاين هكا. لي بنطلون تاعهم يتبدلوا. طيب عندنا هادي درت فيها لي بونتيغ من 19 حتى نورمالمون قريت في حتى لا بوينتور شحال هادي حتى 35 29 حتى 29 لي بوينتور كبار كملوا. درت 60000. عندنا هادي شا باقي لي بوينتور فيها من 19 حتى لا 11 شحال 28 من 19 حتى ل 28. درت 80000 هادي، وهادي درت 60000 60. عندنا هادي ثاني فيها من 30 ل 35 درت 100000. هنا جايه سكراتش باش ما تعذبهمش في اللبسه، هذا غير زواق. حليها لي تشوفي هكا فوالا جايه سكراتش. هادي تجي شابه هكا مع لي روب هادو هكا. هادو لي روب داروا 240 لي روب 240. هاي لا تانيك مع هاد الغوز تجي شابه فوالا. هادي دارت 100000 وهادي شحال دارت لو بري تاعها شوفي لي 100 230. هادي دارت 230000 تانيك مع هاد لا روب. لي روب هادو شحال داروا 260 هاد لي روب بهم بالشابو تاعهم. كاين ثاني لي بالغين هكا داروا 60000 لي بالغين اسبانيول فيهم من 25 ل 30 كيما هادو اللي وري قلت لكم يجوا لي روب معاهم. ثاني لي زونسامبل هكا لي بالغوج ثانيك هكا. ثانيك ها لهم لي روب اللي هي ها. كاين بزاف لي موديل لي روب. هاتكي هادي ديرها في لاكيس راهي طايحه ما عندكش وحده هكا فيهم من 25 ل 30 ديروا 60000 فوالا. كاين تاع سبيدر مان داروا 140 لي بونتور من 28 حتى ل 33. هادي شرا باقي لي بونتور عندنا 29 و 30 و 33 و 34 فوالا. في هادي اللي باقيين هاهي لهنايا. عندنا هاد لا صندال دارت 90 فيها حتى ل 34. هادي لا صندال من 28 حتى ل 34 فوالا دارت 90. عندنا هادي دارت 130000 فيها من 25 حتى ل 35 فيها هاك وفيها هاك. كاين 28 فيها. كاين هادي دارت 100000 من 19 هادي لا بوينتور وهادي شاه باقي غير 19 و 23 لا من 19 ل 23 باقي من 19 20 26 ما بقات صاي. كملوا هاد الموديل طاروا به شباب فوالا. هذا داروا 100000 فيه باقي من 19 حتى ل 23 فوالا. عندنا هاد لي روب داروا 130000 بلوتو انصامبل لا جوب فوالا هكا واللي كات تاعه والبوندو شحال يدوروا 130. كاين هكا في الغوز كاين في الروج. ارواحي منا هادو شابين في اللبسه تاعهم هكا في الروج. وريني تشوفي في البلون شباب واخا تشوفي خلي يدك هكا دوري تشوفي هكا. لا جوب تاعهم تجي شابه هاولا البوندو تاعهم. زيدي وري لي هكا. عندنا هادو هكا 100000 تانيك فوالا. هادو داروا 130000 هاولا بهم بالبوندو تاعهم لي كولور ديسي شابين. عندنا هادي في شا لاج حتى ل 6 ans من 2 حتى ل 4 جو بونس باقي هكا. دارت 100000 فيها هكا وفيها هكا
كاين ثاني هاد لاغوب هكا 100,000. فوالا هكا داروا 100,000. شوفي خدمه التوصيل قريب. ام صهيب ان شاء الله والله ماذا بينا. كاين هادو داروا 55 1 an 2 ans 3 ans هادو تاع إلزا وميني. لي بونطالون عندنا بزاف لي موديل تاع بريمارك راه فيه من 4 ans حتى ل 12 ans، وعندنا في الجين فيه حتى ل 14. كاين لي بونطالون 100,000 110 و 120. كاين بزاف لي موديل. كلشي شباب سلام. دعاء بركة يسلمك حبيبه. بون رانا هنايا هاوله المحل. اوكي رانا حدانا هنا لوكاسيون تاع الوطا. هذا رومبا تاع لي زاشالام وراكو طالعين شغل راكو رايحين للمرشد. هاوله الرومبا تاع المرشد وراكو جايين هاوله هنايا الشوروم تاع الوطا. فوالا مرحبا بكم. اليوم راه حلينا من 9:30 لل6 تاع الحشيه، ولا سيمين بروشين ان شاء الله من السبت وروح نولو نحلو من 10 لل7. مرحبا بكم، سلام عليكم، صحه فطوركم.